انا وحش، انا وحش بالفرنسي معلم، ما عليك، انا وحش بالفرنسي، بس اعطيني. ايش قصدك؟ اقرا لك اياها. ها واغ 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 يا بيبو. لا جد جد هالمرة أنا وحش بالإنجليزي، وحش، ما عليك يا معلم. أقرا لك إياها. Do you have your friend؟ عم بقول لك إنه أنا بحبك. لك لا، إنه عندي حبيبي. صح، ما حكيت لك معلم أنا بالتركي وحش، وحش وحش كثير يعني بالتركي أنا. ثعلب جوعان شاف ديك عم يقدم فوق الشجرة، حكى له انزل لتحت نصلي جماعة. مثل علاقة الدجاجة بتنزيل البيض. لا ماني حزين، لا ماني حزين، خلاص نزلت ال story. أنا حزين. ليش لله متوثق حسابك؟ والله يا جماعة ما بعرف، بس اللي بعرفه انه yo جلادي نزلت لكم فيديو جديد على الانستغرام، فوتوا شاركوا عندكم story حلو جدا وقروا الوصف لانه بكره. Canlarım, TikTok'a bir video paylaştım. Hemen gidip bir izleyin. Yorum ve like unutmayınız. حبيباتي، روحاتي، قلباتي، زتت على التيك توك وحدة فيديو، روحوا عجبوا وحطوا like، لا تنسوا تعليق. Yo أصدقائي، ارفعوا الشاشة وروحوا احضروا الفيديو اللي نزل جديد، الفيديو تسليكي 1000 من كتر الشغلات اللي صارت فيه. فارفعوا الشاشة كلياتكم وروحوا احضروا، وإن شاء الله مشاهدة ممتعة.